السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم من جديد في قناتكم The Way to Success، الطريق إلى النجاح. النهاردة هنتعلم مع بعض حاجة جديدة هتنفعنا في حاجات كتير جدا، ألا وهي الفرق ما بين التواريخ، وإزاي أحسب الفرق ما بين التواريخ بدون اللجوء إلى أشياء كتيرة جدا. بمعادلة واحدة بس هنقدر نحسب الفرق ما بين التواريخ. ودي هتفيدنا في إيه؟ هتفيدنا مثلا إن أنا أتابع بشكل يومي أو بشكل مثلا لايف إزاي مثلا تاريخ انتهاء البطاقة فاضل عليه قد ايه، البطاقة الشخصية، اي عندي عقود، اي شيء بيكون ليها مثلا تاريخ انتهاء ومحتاجة تتجدد. فانا مثلا هنا عاوز اعرف كل ما اجي افتح الشيت ده هيديني اللي باقي عليه من تاريخ النهارده. مش عاوز مثلا اقول ان ده شهرين، ده سنتين، ده كذا. انا عاوز حاجة لايف انها تقول لي ان باقي على التاريخ بتاع الانتهاء بتاع الفايل ده او الورقة دي او البطاقة او ما يشابه ذلك، يعني الايه كام يوم من النهاردة وكام سنة وكام شهر. طيب، هنيجي مع بعض ونشوف الأول الحاجات اللي كانت بتتعمل الأول. اللي كانت بتتعمل الأول إن يكون مثلا عندي تاريخ بداية وتاريخ نهاية، أو أحط تاريخ النهاردة مثلا زي كده، أقول له بتساوي هنا تساوي تاريخ اللي هو دهوت ناقص تاريخ اليوم، واحط ما بين علامات تنصيص اللي هو كام النهاردة 19 اتنين 2020. اقفل علامات التنصيص واقول له انت هيديني باليوم كده، والمعادلة دي ما تدينيش غير باليوم. وهاجي عشان اجيب الشهر مثلا هنا هقول له بتساوي ان دهيت على 30 يوم، فرضا ان كل الشهور 30 يوم يبقى عندي 34 شهر و8 من عشرة. ودي هنبقى نتكلم فيها. هنيجي نقول له السنة هنا بتساوي الشهور ديت على 12، يبقى أنا عندي سنتين وتسعة من عشرة، ويعني قريبة جدا من الشهور الثلاث سنين. طيب، بس أنا كده العملية دي بالنسبة لي ما هيش دقيقة. فهعمل إيه؟ وبناء على ذلك برضه لما أجي افتح الشيت هتني زي ما هي، مش يعني فتحت الشيت بكره بعد بكره هي نفس الشكل ده، مش هيتغير لانه مش ابديتد لايف معاه، ما بيتحدثش بشكل مباشر. يعني مثلا إن بكره الاقيه نقص يوم، بعده الاقيه نقص يوم كمان، لا ما بيتحدثش. طب انا عايز اعمل التحديث بتاعه. هنرجع تاني ونعمل ايه؟ ونقول له بقى هنستخدم هنا معادلة اسمها date diff، اختصار لديت ديفرنس، الفرق في التاريخ. ديت ديف. وما بكتب المعادله ما بتظهرش معايا زي ما حضرتك شايف. انا مثلا لما باجي اكتب معادله، اي معادله زي sum، اي معادله ديت بس زي ديت، بيظهر لي المعادلات الموجوده ديت فاليو، ديت اي ديت، اي حاجه من دي. انما ديت ديف ما بتظهرش معايا، ولكن هي موجوده. اشتغل حضرتك وما تقلقش، قول له افتح القوس بتاعك. ودايما دايما لما بتجيب فرق في معادلة ديت ديف وعايز تجيب الفروقات، حط التاريخ الأصغر الأول. هتحط التاريخ الأصغر الأول. طب هنا التاريخ الأصغر اللي أنا عايز أستخدمه هو تاريخ النهاردة، بس أنا عاوز برضو المعادلة تكون لايف. يعني ايه تكون لايف؟ يعني تشتغل بشكل تلقائي. فأنا هنا هستخدم حاجة تحط لي كل ما يفتح الشيت في يوم معين تحط لي نفس تاريخ اليوم بتاع اليوم اللي أنا فتحت فيه الشيت ده. فهقول له هنا المعادلة بتاعتي today. المعادلة دي today بعملها كده بس واقفل القوس، ادي المعادلة بتاعتي. افتح واقفل القوس، يبقى ادي المعادلة بتاعتي. يبقى ده ايه؟ القيمة الاولانية. القيمة التانية بتاعتي اللي هو تاريخ الانتهاء، اللي هو ايه؟ تاريخ الانتهاء. القيمة التانية بتاعتي هي تاريخ الانتهاء. طيب انا عايز ايه؟ هفتح علامات تنصيص واقول له انا عايز days، اللي هي ايه؟ دي اللي هي الايام.
يبقى انا عايز ايه؟ دي اللي هي الايام، واقفل القوس واقول له اوكي، هيديني نفس القيمه اللي هي 1046 يوم. ولكن خلي بالك كويس جدا من كلمه ولكن دي. ليه؟ لان هي كلمه مهمه جدا. هنا التاريخ هيتغير كل ما تاريخ اليوم يتغير. يعني لو احنا بكره وبنفتح نفس الشيت، التاريخ هتلاقيه 1045 يوم باقيين على انتهاء بطاقه التموين اللي هي الاولى بتاعتنا. طيب عندنا نفس الشيء، هنيجي هنا للشهر ونقول له ساوي date diff، افتح القوس وقول له today، واقفل المعادلة وقول لي تاريخ الانتهاء اللي هو دوت. بس المرة دي اما تيجي تحط لي في علامات التنصيص هنا، حط لي ايه؟ ام اللي هي ايه؟ months، اختصار لشهر، لان انا عايزها بالشهور المرة دي. واقول له كده يبقى انا عندي كام؟ 34 شهر. طيب السنين احنا فهمنا بقى ازاي هتيجي. هنقول له ساوي date diff today وتاريخ الانتهاء هنا، واحط في علامات الترقيم واي اللي هو اختصار لير عشان يديني كم عدد السنين، واقول له اوكي. طيب انا مازال يعني اوكي كده المعادلات تمام واضحة بالنسبة لي، ولكن مازال عندي مشكلة. ايه هي المشكلة؟ انا عندي التاريخ في اليوم وفي الشهر وفي السنة اوكي تمام، ولكن في اليوم بس مظبوط 100%. انما في الشهر هنا معلش في نقطة مهمة لازم تكون عارفها، اللي هي ايه؟ ان بيحسب لي الشهر السليم فقط. يعني ايه السليم؟ يعني الشهر اللي مكتمل 30 يوم او 31 على حسب الشهر فقط، هو ده اللي بيحسبه. بيقول لي انت عندك 31 يوم للشهر، 30 يوم للشهر، حسبهم شهور فقط. ازاي؟ يعني ايه؟ مثلا لو انا عندي 34 شهر و29 يوم، هيدينا 34 شهر، ملوش دعوة بالايام. لو انا عندي 34 شهر سوري 33 شهر و29 يوم، برضه هيديني 33 شهر. فال 29 يوم اي ايام ما بتكملش 30 هو بيشيلها، ملوش دعوه بيه. وكذلك الكلام في السنين. لو عندي سنه، شوف لو عندي سنتين، سنه سوري سنه و 11 شهر و29 يوم، شوف باقي يوم على اكمال السنه اللي بعدها، يقول لك ايه؟ لا دول سنتين، ملوش دعوه. يبقى انا كده المعادله بتاعتي مش سليمه. طيب يبقى انا اعمل ايه بقى؟ ايه احسن الطرق اللي اشتغل بيها؟ ان انا اقول له انا عايز اشوف في الجدول ده هنا باقي عندي كام سنة زائد كام شهر زائد كام يوم. يعني ايه؟ يعني السنين اللي هنا 2 هيبقى باقي معاهم كام شهر وباقي معاهم كام يوم، يعني دول يكملوا بعض، دول بيكملوا بعض. يعني كام سنة صحيحة وباقي كام شهر مكسور بعد السنتين وكام يوم مكسور بعد الشهر. طب دي هنعملها ازاي؟ هنيجي هنا برضو ونستخدم نفس المعادلة، نفس الايه؟ المعادلة اللي هي ايه؟ سوري احنا مسحنا دي. نستخدم نفس المعادلة اللي هي ديت. هنيجي في السنة هنا ونقول له ي زي ما هي، مش هنغيرها. يبقى هي ايه؟ السنة هنقول له فيها ي، مش هنغيرها. طيب هنيجي بقى في الشهر. في الشهر هنا لما اجي اعوض في المنطقة بتاعت الشهر هنا، مش هقول له انا عايز شهر، انا هقول له واي ام. يعني ايه واي ام؟ يعني اخصم لي السنين الصحيحة واديني بقية الشهور. اخصم لي السنين الصحيحة واديني ايه؟ بقية الشهور. اقول له ايه؟ انتر. اداني كام؟ اداني سنتين و10 شهور. نفس الشيء هعمله في الايام. هاجي هنا قبل الدي واقول له ايه؟ اخصم لي الشهور وحط لي الايام. اخصم لي رقم الحرف الاولاني اللي بحطه بقول له شيله، مالكش علاقة بيه، اخصمه يعني، واديني ايه؟ واديني الايام. يبقى خصم كده الشهور واداني بقية الايام. يبقى الباقي على البطاقة ديت كام؟ على تاريخ بطاقة التموين سنتين و10 شهور و12 يوم. بالظبط سنتين و10 شهور و12 يوم. وبكرة ان شاء الله هلاقي باقي سنتين و10 شهور و11 يوم. ويبقى كده انا وصلت للمعادلة اللي انا عايزها. اقوم ساحبها تحت كده بالشكل ده واقول له ايه؟ اوكي، هيديني نفس القيم بالظبط، 3 سنين 5 شهور 12 يوم وهكذا وايه وهكذا. هنا صفر
سنة معناها ان مفيش سنين، في 10 شهور و12 يوم، 10 شهور و12 يوم. تمام، هنا مفيش ايه ولا سنة صحيح. ولو لاحظنا ايوه احنا في شهر 2 دلوقتي، يبقى احنا من 2020 و 12 مظبوط كده بالظبط. طيب في بقى حاجة تانية، انا مش عاوز اعملهم بالشكل ده عشان اعرف انا عايز اجيبهم هنا اهوت في المعادلة دهيت. هل في معادلة تجيب لي دول مع بعض يبقوا شغالين معايا؟ ايوه طبعا في. طب ازاي؟ يبقى هنيجي مع بعض نعمل بقى المعادلة اللي هتجيب لنا الكلام ده. هنقول date تساوي date diff، واقول today واقفل ديت today، واقول له c اللي هو تاريخ الانتهاء c2، واقول له هنا انا عايز الاول السنين يبقى y اختصار سنة، واقول له اقفل القوس. وهنا بقى اقول له ايه؟ اقول له and دي اللي بتربط المعادلات ببعضها، and ديت اللي بتربط المعادلات بالكلام. انا مثلا عايز احط معادله وجنبها كلمه، هستخدم and، او اربط اسم مع اسم تاني بحط and، هيبقوا لي في خليه واحده وما بينهم ايه؟ المسافه بتاعت and دي. فانا هقول له and، افتح علامات تنصيص، واقول له هنا عايز اكتب ايه الاول؟ سنه، صح؟ انا جايب الواي، حضراتكم شايفين هنا انا كاتب الواي. فانا هقول له احول للغه العربيه واقول له سنه مسافه ومسافه، وارجع اقفل التنصيص واقول له ايه؟ and تاني and، وانزل واحده تحت عشان اكتب المعادله بقيه المعادله، ولكن بس عشان تبقى واضحه بالنسبه لكم انا بعمل ايه. وعشان انزل في نفس المعادله، احنا متفقين بنزل في نفس الخليه اكتب في الصف الثاني ازاي؟ alt enter بتنزلني اكتب فين؟ في نفس الخليه، ولكن بكمل المعادله في صف تاني، وبتمشي معايا المعادله وبتبقى تمام. هكتب تاني date diff today today، وبعدين تاريخ الانتهاء، وبعدين المرة دي أنا عايز بقية عدد الشهور اللي هو إيه؟ واي ام، لأن احنا قلنا هنستغنى عن الواي ونسيب الام هنا اللي هي المانسز الشهور. وارجع أقفل وأقول له and وعلامات تنصيص. وهنا بقى هقول له إيه؟ شهر مسافة واجي قايل له علامات تنصيص تاني، وبعدين أقول له and و alt enter عشان ننزل كمان واحدة في نفس الخلية، واقول له تاني date diff، وبعدين today، وبعدين الc2 اللي هي الخلية ديت. وبعدين المرة دي عشان نجيب الايام اللي باقية، احط المانسز في الاول والدايز في الاخر، يبقى ام دي، واقفل واقول له and وافتح علامات التنصيص، وارجع احول المعادلة لعربي، الكيبورد العربي، واكتب له يوم، واقفل واقول له ايه؟ انتر. زي ما حضراتكم شايفين جايبها لي، كاتب لي 2 سنة و10 شهر و12 يوم. وبكده يبقى انا وصلت للي انا عايزه بالظبط من المعادلات بتاعة الديت ديف. لما اسحبها لتحت كده هتديني اللي انا عايزه، ودي هتتغير برضه بشكل يومي. يعني لو حضرتك جيت وجربت المعادلة دي عند حضرتك وسبتها لبكرة تاني يوم، هتلاقي ال 12 يوم دي قلت من هنا وقلت من هنا. وليه احنا عملنا كده؟ لان احنا استخدمنا today، فكل يوم هيبقى today بالنسبة للمعادلة، كل يوم هيكون هو التوداي. فالنهارده today ده تاريخ النهارده، today بكره هيبقى تاريخ بكره، today بعده هيبقى تاريخ بعده، وهكذا. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. وزي ما حضراتكم متعودين، بطلب من حضراتكم لو حد عنده أي حاجة، أي كومنت، أي تعليق، يسيبه لنا في الكومنتات تحت الفيديو في التعليقات، وأنا إن شاء الله هرد عليه. وأشوفكم في حلقات جاية إن شاء الله. ولو ما عملتوش اشتراك، يا ريت تشتركوا في القناة وتعملوا مشاركة للفيديو عشان تشتركوا، ولايك أو إعجاب بالفيديو عشان تشجعونا نشتغل كمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.